متنوعة تعاني مصائب شتى، تقاسي محنا عظمى، وإن دين الإسلام الذي هو عمدة عزنا ومركز فلاحنا وأساس صلاحنا وأصل سعادتنا في آخرتنا ودنيانا، إن هذا الدين رسم لنا قواعد عظيمة تنظم حياتنا وتصلح أحوالنا وتحفظ مجتمعاتنا وتوحد صفنا وتؤلف بيننا. थोड़ा अपना पकड़ के थोड़ा बना। देखो ना, वेरी गुड।